بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إن الذين قالوا ربنا الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل سبحان الله. ما شاء الله. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن فيها تشتهي
ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. سبحان الله. بسم الله إن